بعد كل المشاورات استخلصنا الى نتيجة انه ال départ راح يكون من ماش من وماش من وماش من هيه وماش من هيه من. هذا هو ال départ من بعد مشاورات جد عنيفة مع هذا السخش، مع هذا السخش. ال conclusion كانت من هذا هو ال début. هذا هو la nouvelle ligne. سوف نطراسيكم كاع، نطراسيكم كاع. Mode bûcheron activé. ماذا تفعل يا غلام؟ Roller. Roller. انا نخندق لكم في الطريق. هذه réception. المهم قد عندنا احنا لهنا؟ Une demi-heure. اكثر. واحد ساعة غير ربع. انا واش تراسينا واحد 70 متر هكذاك. دوك من بعد les virages relevés تتناقى شوية من الزبل تاع العرب هكذا وتطلع الفوق. بعد لازم تتنقى، ما فيهاش هذا حتى لهي الله تبدا ال démarrage. ماذا صنعت اليوم يا غلام؟ لقد عملنا الشابو. أنت تصنع في منحدرات الخطيرة، وكيف يسميوها هذيك بالعربية تاعهم تاع ال fédération؟ ال downhill. كيف يسميوها؟ يسمونه بالعربية. يا نزول الضاحية. نزول الضاحية. إن شاء الله بربي. المهم رانا قريب خلصوا traçage الحاجة. Traçage الاخر c'est là non ماشي الاخر، من بعد les modules يعني نهضر لك على ال traçage برك. من بعد هنا دوك هنا يجيو غير les modules هنا les doubles. المهم انا جبناها والله غير pour une demi-journée، في demi-journée خدمنا هذه كلنا fort، يعطينا الصحة.